القنبلة كان وزنها 4.5 طن. انت متخيل؟ كان اسمها ليتل بوي. وطبعا أول ما القنبلة دي لمست الأرض انفجرت، ودرجة الحرارة وقتها في المكان اللي انفجرت فيه كان 4000 درجة مئوية. انت متخيل؟ يعني القنبلة دي الناس اللي كانت في الحدود بتاعتها حرفيا مش هيبقى ليها أثر. إنسان عاش ولكن مات من غير أثر. والناس اللي هي كانت على بعد 1 كيلومتر اتحللوا حرفيا، ما بقاش فيهم حاجة. زي بالظبط كده لما تكون قاعد بتعمل صورة على الفوتوشوب وفجأة تشيل الناس من الخلفية من وراك. بالظبط كده القنبلة محت الناس على بعد كيلومتر. وطبعا السحابة السوداء غطت المنطقة كلها. وتاني يوم مفيش بيوت، مفيش أي شوارع، مفيش أي حركة. تخيل معايا إن أنت صاحي رايح شغلك فجأة تختفي، ما تبقاش ليك أي وجود. وتاني يوم المنطقة اللي كانت أبعد من 1 كيلومتر، واحد هناك كان بيقول إن أنا كنت ماشي ما كنتش عارف أميز ده مين وده مين من كتر التشوهات اللي عملتها القنبلة. زي ما يكون كده أنت فقدت الذاكرة، ولكن ده إجباري. وطبعا مش بس 4000 درجة هي اللي قتلت الناس، لأ، ده برضه القنبلة النووية فيها إشعاع بيموت، بيفضل شغال ويموت كل اللي حواليه ببطء شديد. وده أسوأ أنواع الموت. أنت ممكن القنبلة تنزل عليك تختفي وخلصنا، أما الناس اللي هي عاشت دي اللي هي عانت بجد. وطبعا الناس اللي عاشت بعدها بيومين 3 ماتوا بسبب الإشعاع، بسبب سرطان في الدم، بسبب تشوهات في الجسم. الأعضاء ما بقتش شغالة زي الأول. وبعد سنين كتيرة فضلت المشكلة قاعدة ومسيطرة على تشوهات في الأعضاء التناسلية، فما بقيوش قادرين يخلفوا. وبرضه في ناس في الغدد اتدمرت خالص، بقيت الغدد مش بتأدي وظيفها. ناس فقدت بصرها. وبرضه الأطفال اللي في البطون ما سلموش من ده، حصل لهم تشوهات. والرعب هنا إنك تكون حي بس مش متأكد هل جسمك هيكمل معاك ولا مش هيكمل. وكل اللي كانوا ناجين من القنبلة كانوا ماشيين وسط الناس كأنهم أشباح، عايشين ميتين حرفيا. ناس عايشة كأنها ميتة، عندها ذكريات من مدينة ما عادتش موجودة حرفيا، اتنسفت، اتمحت خالص. بيت باللون الأبيض والأسود بس بيسيطر عليها. ودلوقتي أقول لك أنا بتكلم على إيه؟ أنا بتكلم على القنبلة اللي نزلت في هيروشيما. اللي حصل في هيروشيما ده بيقول لنا إن الإنسان هو أكتر خطر بيهدد البشرية، إنه صنع قنبلة واحدة محت آلاف بل ملايين الناس من مدينة كانت جميلة والناس بتطلع